انا بقسم بالله العلي العظيم من قريه طاليا مركز اشمون. انا عن نفسي انا بدافع عن الحق، وربنا اللي قال ماشي. تبقى انت راجل ما انتش كويس بينك وبين ربنا اما تشوف فساد في البلد وما تقولوش. انا بناشد الرئيس السيسي، والفيديو ده هنشره على اليوتيوب. فيه فساد في البلد يا ريس، انتخابات بالرشاوي بالفلوس. وفيه واحد من قريه طاليا مركز اشمون زي حالاتي كده بيشير فيديو، ومن بلد العضو اللي هو جاي يرشي هنا نزل في طاليا قال له لو نشرت الفيديو ده هنمسكك في القواضي، لو نزلت البلد بتاعتها هنموتك. ماشي، اولا ما انخلقش. يبقى احنا كده بنعمل ايه؟ ممكن يحصل حاجه ضد اهو. طب امتى الرشاوه دي يا باشا؟ معلش، مش لعن الله الراشي والمرتشي برضه؟ ولا احنا هنفضل قاعدين كده لو مؤاخذه زي ودن من طين ودن من عجين؟ هو انا مش من حق مواطن في فساد اقول عنه؟ عبد الهادي فتحي خليل بتاع شطنوف اتظلم، واللي داخلين في القعده داخلين زور برشاوي، برشاوي فلوس، والناس غلابه. هم من ضمن الغلابه برضه اللي هم اللي بيروحوا يدوم صوت عشان 100 جنيه. هيعمل ايه يعني؟ وفي اللي واعي يقول لك لا والله لو صوتي موصوف لهم انا ما اديتهمش. بس امتى يعني الفساد ده؟ مش ده من ضمن الفساد؟ هم داخلين يتستروا في مناصب، مش داخلين يخدموا حد، داخلين يخدموا نفسهم. السلام عليكم.